لعام 2024 والتي نجتمع من أجلها اليوم في هذا المكان الرائع ومع هذا الحضور المبهج. والشبابك ماضي وحاضر تحتم، حنا خلفك وبأمامك، ازهلينا واكتمي في سماكي وفي خطاكي، شفت شعبك بك تقدم، انشدي عنا وشدي فينا ظهرك وعزمي، من عزومك كل واحد شد بك ظهره وعزم بطموحك، اكتبينا في عنانك ارسلي، وافرحي كل السعودي عنا جاهك، عنا جاهك تتكلم، كملي فينا الحكاية واسردينا واستمي، ما يقاطعك التحدي عنا line managers, all of them, and also everybody of the employees and the supervisors who really dedicated themselves this year for very good results. And also we are very happy in Board of Directors to hear about the new developments and the expansion of the operations. 30 عاما من الإنجاز والعطاء والعمل الدؤوب الذي أسهم في تحقيق نجاحات نفخر بها جميعا. وكما قال رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لا يشكر الله. فإنني أجد من واجبي في هذا اليوم أن أقدم أسمى آيات الشكر والعرفان لكل من كان له دور في هذا النجاح. أخص بالشكر عائلة النملة الكريمة التي كان لها الأثر الكبير والدور الأبرز في مسيرة الشركة منذ تأسيسها وحتى يومنا هذا. لقد كانت رؤيتهم السديدة ودعمهم المستمر بمثابة الركيزة الأساسية التي بنيت عليها كل هذه الإنجازات. الآن مستقبل شركتنا لوحة بيضاء فلنبدأ في رسمها بألوان التفاؤل، وماضينا الذي نحن إليه لن نعود. Finally, I would like to thank everyone here who has curiosity every day to each other and trying to do their best helping each other. And this